44 pièces الاخوان اللي غنشوفوا دابا، ولكن في روبو واحد هو ديال توضليش. عندنا المص مدوبلين، نؤكد هادو العصير راه كيجيوك جوج، وديال العطريه جوج، والكيسان ديالو كيجيونا incassables. لا نفاق لا كذوب لا trafic، هز هذا هز اي واحد. هادو اللي ما عندوش اليدين هادو عقلوا عليهم، اللي ما فيهمش اليدين كيدخلوا حتى ال micro-ondes. ال pièces موجود، ها خاصك من بعد les gommes، البياسات، الكيسان، الهشوارات، هادشي كامل. و la garantie راه كناخذوا عام. خديتي وقع لك شي مشكل في الموتور كتاخذ la garantie عام، تحرك سكت ديالي. هادشي راه كنبيعوه من بعد ما يفوت عام، خاصك اي pièce راه كتشريها، ولكن تكون واخد تصورنا هاد الورقة هادي تاخذوا من شي بلاصة اخرى. donc خاصك تشوف هادوك الناس اللي باعوا لكم اللي يعطوك ال pièces وعنده الكاتالوج ديالو مشروح. غادي نديروا واحد ال test صغير، غادي ناخذوا مثلا اقصح ما كاين. عقلوا مزيان، هذا اللي فيه شرطه واحدة العطريه، اللي فيه اربعة شرطات العصير. هاد السنينات ثلاثة، وعندي ثلاثة سنينات في الروبو، ثلاثة الخويات كنقادو بحال 1 2 3. غنضغط يكون هذا ساكت zéro، ندور. بالنسبة للخرقوم باش ما يوحلش ليا في الماس كنتكي شوية بحال هكا وكنمشي directement deuxième vitesse بحال كيخدم خاوي، نقعد شوية ما يضربوش ليا الكومات. الماء hop là، هانت انا غنسكت وسط الماء. هذا دابا راه فيديو غنحطو لكم في ال site وفي يوتيوب باش تشوفوا على المباشر، ما كاين لا غش لا خداع لا نفاق. ها الماء voilà. شوف باش ما نطولش عليكم donc بسرعة، هذه هادشي ما قطعنا فيديو ما والو، vite fait غادي ناخذوا شو العطريه بسرعة. الا خلينا غير واحد تقريبا 30 40 ثانية دقيقة المكانة، هو اصلا في كاتالوج ديالو عاطيك اي حاجة ما كيفوتش فيها دقيقة. donc هذه بالنسبة للعطريه شرحت لكم باش ملي نبغي نطحن العطريه ولا الخرقوم ما يوحلش ليا في الماس كنسكي الموتور. هاد الكيسان اللي عندي سبعة ديال الكيسان كلهم كنستعملهم، اي كاس عجبني بحال هادو هما راه قاصحين ولكن ماشي بال niveau ديال هادو اللي ما فيهمش اليدين. الا بغينا نستعملوا اي كاس من هاد الربعه اللي عندهم هاد les bagues متلونين، غادي نحيد ال bague هنا وغادي نركب ليه الموس. بغينا نطحنوا فيه العصير هو غيرجع كاس ديال العصير. donc غادي نقلب دابا غنستعملوا العصير. طحنت العصير، بغيت نشرب في نفس الكاس غنخليه تيحبس الموتور، غادي نقلب غادي نحيدوا ليه الموس وغنمشيو. الا بغينا نشربوا فيه sur place كندير له هاد ال bague هادي بحال هادو. بغينا نحتفظوا به في الثلاجة، عندي هاد les bouchons مسدودين كنسدو، كنخرجوا شي خريجة للبحر، المخيم، pique-nique، sport، كنسدو ندي معايا اولا نديرو في الثلاجة شاط ليا الحليب اللبن. كذلك الا بغينا نسدو بهاد les bouchons عندي هاد les bouchons الاخرين. donc هو راه 44 pièces الماس مضوبلين. donc هذا كنعطيه للوليدات يديو مع المدرسة ولا يشرب فيه شي وليد صغير، ديري ليه هاد ال bouchon هادي باش كنشربوا فيه كيجينا سهل. donc هادو شرحناهم. عندي هاد اربعة الكيسان قلنا ب les bagues ديالهم. غنمشيو دابا الا بغينا نستعملوا فيه القطاعه ديال الخضر. donc هاد القطاعه ديال الخضر عندي واحد السيدي هنا، هذا كيتقلب على جوج deux faces، يعني الا بغينا نستعملوا مثلا هنا التقطاع ديال ال rondelles كنستعملوا على هاد الجهة، الا قلبنا كيعطينا les juliennes. donc هادشي كامل مرة كيعطينا دوائر رقيقه، شرائح رقيقه، مرة كيعطينا الخضرة ديالنا طويلة. ولكن الا بغينا نحيدوا هذه نفس ال hachoir كنخليها مثلا راكبه، الا سبعتو مزيان هذه hachoir وحده غنخدموا فيها عده استعمالات. donc الا بغينا نستعملوا نهرمشوا اللوز، الكاوكاو، اللحم، كفته، كنركب هذا الموس دائما كندورو هكا حتى كيطيح بلاصتو، وغادي نمشي نسد بال hachoir. ها انا غادي نطحن دابا مثلا. donc الا بغينا نطحنوا الربيع، البصله، الشلاضه، الا درنا هاد البيتا هي هاد ال hachoir قلنا ها حنا درنا فيها دابا جوج استعمالات، هذا les rondelles و les juliennes، هذا كذلك الشلاضه ونهرمش اللوز. عندي موس اخر هذا حتى هو بحال doublé، بحال عندي جوج موس. الا درنا هذا الموس هذا نفس الشيء بحال كيما خدمنا هذا، ولكن الا بغينا نردو hachoir كنعاود ناخذ هذا الموس هذا وغادي نحطو هنا باش كيوليو عندي دابا موس يعني الشيء على اربعة. ها هو غادي يخدم لكم كذلك خاوي باش تشوفوا. غنسد دائما كنخلي الموتور ساكت حتى كنسد ب les agrafes ونتاكد كلشي مقاد. غادي نخدم دابا ال hachoir دائما هاد البيتايه راه كتخدموا دابا نفس ال hachoir. حان شو ركبنا فيها دابا وصلنا فيها ثلاث استعمالات، عندنا هاد الموس ال hachoir، عندنا هادي، عندنا القطعة ديال الخضرة، العجينة اللي شفتوا في la vidéo déjà. هاد الموس هذا ديال شي طربوا به شي بيض ولا عجينه البغرير، شي حاجة خفيفة، les crèmes chantilly. كندير هاد الموس هذا الابيض هذا plastique mélamine هذا كنسد كنخدمو كذلك حتى هو، نقدروا نديرو به شي كريم، شي عجينه البغرير سهل. donc دابا hachoir وصلنا فيها الرابع، غادي نزيد مازال عندي الطراب هذا الابيض، المروحة البيضاء، هذا خاص البيض، هذا كنطرب به البيض حتى هو غنديرو نفس الشيء وغادي نخدموه باش ما نطولوش اكثر. قلنا هادشي كامل كنقدر نخدمو في hachoir وحده سالي منها كنغسلها nettoyer. هادي هاد l'appareil مهمة لان فيه واحد la graisse ما خصنيش نغسلها بالماء، كنضغط شوية كنحيد هاد l'appareil ونغسل هادي بالماء nettoyer وكنعاود نرد هادي. هادي راه كاينه حتى هي، شتي شوف ال pièces ديال change. حتى هي راه كنبيعوها لكم اللي خصاتو من بعد. درك هاد ال hachoir سالينا، كنردها لبلاصتها، سالينا. كذلك غناخذوا دابا هاد الكاس ديال العصير، هاد الكاس العصير كيهز étrange اللي عندي هنا. donc الا بغينا نستعملو كاس عادي نسدو نعمرو بالحليب بلاتو، هاد les bouchons كيخدموا ليه، لان هاد les bouchons ولا الماس هما standard. نخدم هاد ال bouchon هنا، نخدم لهاد الكاس، لهاد الكاس، لهاد الكاس، لان عندهم réglage واحد. donc هذا الا سديناه كنقدر نعمرو بالحليب، باللبن، نخدمو به في الدار هكا، كنعمرو بالماء، معليش مشكل. ولكن الا بغينا نطحنو فيه، احتاجنا للعصير، كنزول هاد ال bouchon وغادي ناخذوا الموس العصير، لان الكاس الكبير كيخدم فيه الموس ديال العصير. راه حتى هذا نقدر نركب ليه ديال العطريه، شي موس العطريه غيركب ليه، قلنا عندهم نفس ال réglage. اذا غادي ناخذوا الموس العصير، مادام انه كاس كبير ديال العصير، كنسدو بال bouchon ديالي بحال هكا وغنمشيو نطحنوا العصير ديالنا. donc الجهد بلا ما نهضروا عليه، ملي كنستعمل العصير كنخدم هاد ال bouchon هذيك. donc غادي ناخذوا دابا بالنسبة لهاد الفلتر هذه، الا بغيناه centrifugeuse، يعني نخرجوا الماء الخضر والفواكه، اي خضرة اي فاكهة فيها الماء. ولكن الخضرة والفواكه اللي ما فيهاش الماء كنقدر نسمها بالحليب، بليمون، باي حاجة باش تعاوني تخرج لي الماء. بحال خيزو بوحدو كيكون صعيب، من الافضل نزيدو معاه شوية الليمون اولا نسلقو ونعصرو ومن بعد نبردو في الثلاجه. donc غادي ندير الفلتر هنا وغادي نسد. اول فيديو غنديرو لكم بلا خدمه، لان كاع الفيديوهات راه كنكونوا دايرين لكم اللحم والربيع والبصله وداك الشيء. دابا درنا الفيديو الشفوي توضيحي اكثر، يرحمك الله. دابا غنسد وغنمشيو donc نخدم وغادي نسيب الخضرة ديالي هنا، مثلا ال fraise ولا التفاح، ال banane، اي خضرة كن presser بهذا. شنو الدور ديال هذا؟ هذا واحد الضغط pression باش كن presser ديك الخضرة ما تبقاش ليا تما، شوية الخيار غيبقى في التحت ولا هذه. كان هذه دايرينها باش كتسالي ديك الخضرة كامله، ما كيبقاش ليا les déchets لداخل. مني كنسالي كنسكت. donc غنحيد غير هاد ال bouchon الكحله باش يخوى لي ديك الساعه، كيكون باقي هنايا الماء. غادي نشد الفلتر هكا وكنخوي الماء، كيبقاو لي القشور الزريعه هنا. ملي كيبقى غير القشور الزريعه فقط نزيد مازال نعصر حتى كنساليهم، كنحيد الفلتر، كيبقاو لي ديك الساعة les déchets. كما شفتوا في الفيديوهات ديالي، راه هذا الروبوت تقريبا خدام فيه من 2007 الى يومنا هذا، ولاحظوا معنا مزيان، يعني حافظ هادشي ديالو. دابا هادشي كامل شنو بقى لينا؟ بقى لنا عصارة ديال الليمون. غادي ناخذوا العصاره ديال الليمون هادي، ملي كنبغي نركبها ولا كنفصلها، donc عندها واحد الطريقه. donc دابا تقدر تركب بحال هكا مثلا، ولكن من الاحسن انني نفصلها. ملي غتفصلها هي كيوليو فيها هادي اربعة ديال البياسات، كنخدم هادي بوحدها تنركب هادي، شتيها، كنضغط ندور. donc هادي ركبات، غادي نحط ديك الساعة هاد l'appareil وغادي نزيدو الشبيكه ديالنا وغادي ناخذوا هادي ديال الليمون. يعني ملي كنخدم دابا كنعاون شوية بيدي هنا وكنعصر الليمون ديالي حتى كتعمر. باش كتعمر ليا العصاره ديال الليمون كنفتح هاد ال bouchon هادي، كنخوي الليمون ديالي وكنسالي كنفتحها عاوتاني. ما يمكنش نحيدها دابا بحال هكا، يعني خصني نفصلها. ما يمشيش، هذه الوحيدة اللي كنقدر في التركاب وفي التحيات ديالها كتفصل. حيدوا هذه بوحدها وهذه بوحدها وهذه بوحدها ونسالي نغسلها ونردها لبلاصتها. عكس هاد les pièces كامل ما عندك ما تفصل ما تركب، كنركب الموس، كنجي للموتور، كنضغط، كنخدم. الا العصاره ديال الليمون هي اللي كنديروها démontable، كنفصلها عاد كنحيد ولا كنركب. 44 pièces هادو اكيد la garantie. الكتاب ديالو راه غتلقاو فيه العربية و l'anglais، هذا النص ديال العربيه، الكتاب الشرح ديالو كامل هنا، يعني فيه العربية وفيه كذلك حتى l'anglais اللي بغى يترجم واللي بغى يشرح. la garantie نؤكد مرة ثانية انك تاخذ la garantie عام ديال ال change. انا كن garantir لك ال pièce اللي كتاخذ عندي ديال الضوء موتور، ماشي بحال شي واحد كتوصلوا شي pièce اليوم كيقدر يطرطق الغد ليه يقول لك لا راه قلتي لي garantie. ال garantie راه كنعطيها ال pièce ديال الضوء على الموتور. مازال في حاله ما كان شي خطا، وصلتك مهرسه في شركة la livraison، يلا وصلتك واحد اليومين، ديك الساعة كنتعاملوا كنعاودوا نصيفطوا لك ال pièce. حنا كنهضروا في logique، كنهضروا في التجاره، يعني في القانون ديال التجاره. اما الموتور راه garantie كتاخذوه عام ديال ال change. خاصك ال pièce حتى اللي واخدو من عندي دابا، حيت كاين الناس اللي واخدينه 5 سنين، 10 سنين، خاصك ال pièce راه ال pièce ديالو كله كاين. شكرا لكم جميعا، الى اللقاء.